راني شفتو يعني باين. ما عرفتش انا واش عجبتك ما عجبتكش منا ما. فاش خدام؟ الخدمة تاعي كنخدم l'opéra. Si. الحمد لله زعما مستقر بخير، كنخلص مزيان الحمد لله. وفين كعايش؟ عندي autonome ديالي ها. معايا. شنو هي l'opéra ثاني؟ في داكشي l'opéra الفقيه ال bâtiment. اللي البني. نعم بصح عندي autonome ديالي، هي غتكون عرفت شنو هي autonome. Si. سميتو عايش برشلونه. عندك دارك كلشي؟ الحمد لله عندي كل شيء مستقر، ما خصني والو الحمد لله. شحال في عمرك؟ عمري 35. صافي. شنو بان لك الفقيه؟ بان ليا والو انا خويا، انت اللي غيبان لك، انا الظهر ما بان ليا شنو. ما عرفت انا، يبان لي رانا متفاهمين ان شاء الله باذن الله، داكشي اللي بان لي. اش بالك اختي، قابله ولا لا؟ ما عرفتش. لا خصك تعرفي راه الزواج هذا. خصك تعرفي. بغيتيه ما بغيتيش عادي، راه السيد ماشي غادي مشكل. ما فيش، عافط عليه جمل في وجهه راه غيتزوج غير. سيد زوين مقبول، غيتزوج غيتزوج، عطا الله اللي غيتزوج. شكرا السي فقيه الله يحفظك. هو انت واش باغا قابله ما قابلاش؟ بصح بغيت نقول واحد الشروط ديالي. Si قولهم ماشي مشكل، انا هنا باش نسمع الشروط ديالك. واخا. اول حاجة عارف بلي خدامه موديل. ما كنسمعكش، حاولي تبدلي البلاصة وغوتي شوية. اول حاجة عارف بلي انا خدامه موديل. Si قلتيها في الاول وراني سمعتها. وانا عندي contrat fixe مع موديل. كيفاش؟ عندي contrat. فين كتهضري فين؟ كتسمعنيش؟ انا كتهضري عرفتي بحال كتهضري في شونك هنا. هضري بالجهد، خرجي المخارج مزيان. واخا. لا نهضر مزيان. كتسمعني دابا؟ دابا مزيان. صافي. قلت لك عندي contrat fixe مع موديل. وتعرف ملي كيكون عندك contrat fixe عارف اللي ما كاش. Si راني عارف اللي كاين si. ما عرفتش. وهذا شنو انت قلتي؟ قال لك عندها contrat دائمة مع موديل. هو انت باغا تزوجي باغي تبقاي مع الموديل؟ لا شوف اذا كان بصح. انا راه شي نهار غادي نقول شي هضره اللي ما غيعجبش بزاف الناس. دابا سمعنا السلفي. والله العظيم شي نهار غتسبق ليا شي حاجة وغادي تسبق، غتجي داك النهار ديال غتسبق. دابا ما خليتيش تكمل هضرتي. اودي راه زيدي هضره راه باينة هادي. زعما بصح الا كانت بيناتنا هكا شي حاجة sérieuse وهذاك الشيء اكيد غنخليه راه حشومه، هذا حتى احترام من الراجل ديالي. زعما كنقول لك كانت بيناتنا شي حاجة sérieuse. ان شاء الله، ان شاء الله باذن الله. كمل الهضرة تاعك. زعما كنقول انا دابا بلي عندي contrat fixe معاك من حدنا باقي يعني باقي ما كاينه والو، نبقى خدامه حتى يكون شي حاجة. ماشي مشكل، هذا ماشي اشكال، وانما يعني فاش غادي نتزوجوا راه حاجة باينة باللي ما غتبقاش خدامة. انت واش غتبغي المراة ديالك تخدم ولا تجلس في الدار؟ شوف داكشي السي الفقيه اش غنقول لك، يعني الحمد لله انا مادام قادر على المسؤولية وكل شيء وهذا، بصح الا بغات هي باش تعمر الوقت ديالها ماشي مشكل، ما فيها باس، فهمت؟ بصح انا ماذا بيا يعني ما تخدمش، ولكن ما كاين مشكل، يعني الا قدرنا نتفاهموا في هذا الشيء هذا ويعني باش تعمر الوقت ديالها الا كان بحال هكا معليش، بصح الا كان شي حاجة واحدة اخرى ما فهمت. بلي شي حاجة ولا؟ لا لا بلي خاطيني الحمد لله، لا بلي ما والو الحمد لله. اش بان لك اختي؟ صافي قابله. يلا ديري لي متابعه، ديري لها حتى متابعه خويا. واخا السي الفقيه. درت. درنا السي الفقيه الجمهور، شوف شنو غيقول. ندير الجمهور. التصويت. ندير الجمهور. نشوفوا التصويت. مرحبا، بغيتي الجمهور؟ الجمهور. يلا تصويت للجمهور، اللي مرتاح يبتسم، اللي ما مرتاحش يبكي. الجمهور. الجمهور تبارك الله. الله الله الله. لطيفة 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 لطيفة، لا حول ولا قوة إلا بالله. كاين وليدي سير. لا لا، كاين الخير، مازال كاين الخير، مازال كاين ولاد الناس. لا لا، شوف والله سيدي راكم مزيانين تبارك الله. الله يحفظك اودي السي الفقيه. الله يسخر لكم الامور. شكرا جزيل الشكر، والله يحفظك وبارك الله فيك، وراك عزيز علينا ودائما كنتبعوا فيك. تحياتي لك من هذا المنبر، تحياتي كاع لهاد الناس اللي حاضرين معنا. الله يحفظك خويا وشكرا اختي. شكرا اودي السي الفقيه. الله يسهل عليكم. بارك. الله يسهل عليكم، تحياتي. وعليكم السلام ورحمة الله.